السلام عليكم خوتي خواتاتي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كي دايرين مع الصحيحة؟ كلشي بخير. سمحوا لي على هاد الغبرة، انا ديما غابره والله العظيم مع الروينه، نضرب حيط ونمشي نستراح نهار ولا يومين ونعاود نعاوتاني حيط اخر. المهم التسعة الله ما كاين ما يدار، اللهم نصبروا. كنسلم عليكم كاملين، بنات وعيالات ورجاله وكل شيء، ومعلمه على الناس اللي داكشي اللي وقع في المغرب. الله يرحم الجميع، الله يرحم هذوك اللي ماتوا، الله يرحمهم، وتعازيه لعائلاتهم، الله يرزقهم الصبر. واللي مريض ومجروح الله يشافيه يا ربي، والله يعاونكم. واللي مخلوع الله يهدي بالو. وكنتمناو هادشي يتحبس، لان راه حتى حنا ماشي حيت اللي في المغرب راه صافي، راه حتى حنا اللي في الخارج راه حنا مرات، حتى حنايا بعاد، وعائلاتنا وخوتنا وكلشي راه هما كاينين تمايا. ايوا اش غادي نقول لكم، لا اله الا الله محمد رسول الله. غير سمحوا لي ما كنعرفش انا نهضر في هاد سميتو هاد الحالات، ولكن قلبي عالم به غير سيدي ربي وصافي. راني متابعه، ما كاين لا تلفازه لا والو، مقابلين غير الاخبار والسوشيال ميديا، واش كاين ما كاين. ايوا هادشي اللي كاين، راه ملي بدا هاد الزنزان ما درت انا والو. ايوا اش غادي نقول لكم، لا اله الا الله محمد رسول الله. ما عرفناش هادشي اللي جا، والحمد لله على كل حال. اي حاجة اللي كتجي من عند الله مرحبا بها. وكنقول دوك اللي ديك البلاد اللي كتشفى في المغرب يتسناو، وغادي يجيهم الدور، غادي يجيهم الدور. وقال لك اللي كيتشفى دابا يتبلى. دايرة اليوم المغرب محطوطة اليوم ما عرفت فين باغي. ايوا لا اله الا الله محمد رسول الله. المهم انا دابا بقات ليا غير الكوزينة، انا ندير معكم دوره و تشوفوا مينا فين وصلات. كنبغي نصور معاكم étape par étape، ولكن المشكل كاين ال support اللي غادي نحط ونبقى نصور الصباغه اللي بغى يتعلم وهذا يعرف كيفاش كنصبغ، ولكن المشكل عندنا الصهد. هاد العام la France فيها الحرارة بزاف، العروقات والله العظيم ما شتي اليوم باتا دوشت بالماء بارد ولبست الكسيوه، ما كنقدوش نحطو علينا كاع الحوايج، شعل فينا العافية والله. الصهد بزاف، ومعنا عندي الضيقه ما كنصبرش. وليت نعس في الجليج في الارض. ايوا كلشي كيسول مالك امينه غبرتي مالك. والله العظيم شتي كون كان شوية الحال مبرد نصور معاكم، كل نهار اش كندير فهاد الصباغه تساليت. ولكن اللي حابسني وهو الصهد، ما غاداش نصور وانايا ما لابساش، عريانه، ماشي عريانه كاملة، المهم débardeur وبيرميدا هكا. ولكن جات حشومه باش غنطلع في السلوم ونبدا نصبغ وانا كنصور، حشومه احترام. ايوا داكشي اليوم راه دوشت وقلت والله نشوف نيت نهضر معاكم على هادشي اللي وقع ونصور نوريكم فين وصلت. هادشي اللي كاين. نتوما هنايا بيت النعاس راكم شفتوه. راه المهم انا غير كنجي وكنحط الحوايج، ما كنرتبش même la salle de bain كلشي باقي ما مرتبش. المهم انا هنايا انا غتلقاو شوية الظلمة لان انا ما دايراش داك الفيتر ما كنشعل نشعل الضو وساده ال volet باش ما تدخلش ليا الشمس تسخن، لان كتدخل الشمس صافي. انا عندي الشمس كتدخل عندي النهار كامل، مع الصباح ومع ديك 12 صافي كتدخل ليا للدار، كتبقى حتى 8 ديال الليل حتى تفوت المغرب. عادة باش ديك 7 ولا 8 عاد كنحل الشراجم باش تهوى الدار. دابا يلا كي سديت les volets. ايوا هادشي اللي كاين. البارح راني ضربت هاد البلاكار. مع بوحدي وطلع لي الدم وسميتو، وانا نقولها شتي، ولاني باقي خاصو ال deuxième couche، ما قديتش عليه، ما راشقاش ليا هادشي اللي واقع وكل شيء. ها الكوزينة ها هي خوات، شتي راه مهبطه ال volet شوية، ها هي الكوزينة خوات. غنبدا في هاد الحيط ايوا ندوز، وهذا تا هو غادي يولي بيض. شريت الصباغه ديال la cuisine باش تمسح الواحد هكايا مرة في الاسبوع ولا هذا، بداك la graisse غير éponge هكا يدوزها وصافي. بحال هذا mat ما والو، ال tache اللي كيتحط فيه كيبقى. هاد الصباغه صفراء ماشي انا اللي صبغاها، انا جيت لقيتها بحال هكايا، كنت عيانه وداكشي. دابا عاد باش زعمت عليها غادي نصبغها. هانتوما الفريجيدير راه عندها هذاك la cale ديالها ال chariot، عندها الرويد راه كتبوجي. ايوا هادو غادي يتكاحزوا هكايا ونضرب. المهم انا غادي نبدا من هنا ومن هنا ندوز هادو، لان البلاكارات غنخليهم هما الاخرين. المهم نضرب هادشي اللي قريب ليا ويبقى السقاف. انا غادي نشوف هذاك السيد مسكين اللي كيعاونني في الصباغه راه عيان، داكشي علاش سميتو ما كن سالات. المهم غندير معاه بشوية وعاد يجي هو يولي شوية يجي يضرب ليا داك السقاف، لان كتجيني الدوخه ما كنقدش وكنخاف معنا بوحدي نطيح ولا شي حاجة غنولي coucou. انا مشروطة انا مشروطة بالصاد والله العظيم. شوفوا الصالون ها هو تصبغ حتى هو بزاف د الحوايج. هادشي الكادرات جيت وحطيت لصقت لان غادي يتغيروا، بحال هذاك الاحمر غادي يمشي لبيت النعاس، هذاك الكادر الصغير حتى هو يا غندير شي حاجة في اللون ديال هذوك الطلامط. راه هما les couettes ديال ال canapé بثلاثة، راه هو في bleu vert. ايوا ها نتوما يا ها سميتو ها الماعن ديال الكوزينة كلشي نقصت اللي خاصو يتنقص. ايوا شتيو ها نتوما مين اختكم ها وعرفتي الكوزينة راه بركت فيها، جات المساعدة اللي كتعاونني هي اللي خوات ليا انا وياها، كنتعاون انا وياها. خوينا كلشي البلاكارات، هذوك البلاكارات كاملين خاويين. ايوا ها دابا خاصها تصبغ الكوزينة، يدار ليها ال couche الاول، غنديرو ال couche الاول mat blanc mat بحال هاد الدار بحال الحيوط، وعاد باش غادا ال couche الثاني عاد غادا ندير هذاك ديال الكوزينة. وشوف اش غادي يضربوا ليها شي ثلاثة الكوشات، لان الصفر غندير ليها couche الاول blanc mat، وال couche الثاني والثالث غنديرو هذاك brillant ديال la cuisine. ايوا هادشي خاصو يتغسل والله. المهم انا ما زرباناش. المهم عمل لي الدار تنقات، راه الشتا راه ما نخدم الشتا، نبقى كل مرة نقاد داكشي ديكون، نقاد الحاجة اللي خاصة. اما دابا غير الصباغه. والمهم كنحط الحوايج، المهم كن essayer باش ن ranger باش ما تكركبش ليا الدنيا. هانتوما la terrasse جاب الله بعدا كاين la terrasse عندي كبير هاز ليا. هانتوما شوفوا الشمس دايرة غير المضل الحويمضه ديالي. المطيشه ها هي هاد الايام اللي درت مطيشه راه كنجي غير بغا ندير. ها هي هنايا وليدات باقي ما طابوش. هانتوما هنايا ها هي ها دابا بقاو هاد التحتانيين باقا ما قربتش ليهم. هنايا الفوق راه كنجي نقطع ندير تقريبا كلتها ب la salade. هاد سميتو tomate cerise، ها غزاله حمراء. شوفوا تبارك الله. ها كنجي نقطع كيطيح ليا في الارض حيت طيبة. باقي بزاف خاصني. شفتوها فين طايحة في الارض؟ ها كطيب وكطيح باقيين دابا هادو. ها نتوما شفتوا عاد راه خارجه.